يعني كلام صبري رحيل وكانه حاسم، يعني بيقول اهلي ايه يا عم اللي انت بتتكلم فيه؟ زمالك كان فقال له 300,000 جنيه شادي بيسالوا اللي هم مقدم التعاقد، قال بس لما ينزلوا في الحساب الاول وبعدين نبقى نتكلم. انا معايا على الهاتف الدكتور عبد الله جورج رئيس لجنه التعاقدات بنادي الزمالك. دكتور عبد الله مساء الخير. مساء النور يا استاذ محمد. اخبارك ايه يا دكتور؟ كله تمام؟ الحمد لله ربنا يخليك. الحمد لله. حكايه كل يوم بقالنا دلوقتي اسبوعين بنقول صبري رحيل هيجدد مش هيجدد، ماشي قاعد الاهلي اهلي طرابلس الاهلي المصري لا مكمل في الزمالك، طلع حماده انور قال الشيك معاه بقاله اسبوع 300,000 جنيه جاهزين واللاعب بيماطل ومفيش حد فوق نادي الزمالك، وبدات التصريحات تاخد تون عنيف شويه ضد صبري رحيل، فحضرتك اكيد هتبقى الحاسم القاطع فيما يخص موقف صبري رحيل. والله صبري رحيل احنا كنا وصلنا لاتفاق اذا كان هو عايز ينفذه يتفضل يجي ياخد المقدم، وده اكتر من اللي كنا اتفقنا عليه في البدايه، يجي يتفضل ياخده ويمضي على الاستمارات ويقطع الشك باليقين. نعم. الموضوع كله دلوقتي عند صبري رحيل. هو بيقول لما يتحطوا في الحساب الاول الفلوس. لا، لما يمضي يتحطوا في الحساب. انت بتشتري سمك في الميه ولا يعني يمضي ياخد فلوسه؟ هو في حد بياخد فلوسه من غير ما يمضي؟ يعني يتحط في الحساب الاول. يعني في اماره ايه طيب؟ طب دكتور عبد الله انتوا مش ده التسلسل الطبيعي. انت لما بتيجي تشتغل في حته بيقبضوك وبعدين توقع لا بنوقع الاول وبعدين نقبض العقد وبعدين تمضي وبعدين تقبض. مظبوط، توقع العقد الاول طبعا. توقع العقد يقبض، ما يوقعش العقد ما يقبضش. طب انتوا مش متواصلين معاه يا دكتور عبد الله؟ نعم. مش متواصلين معاه مع صبري رحيل؟ يعني ايه مش متواصلين معاه؟ اكثر من مره هو اكد انه لم يوقع في مكان. لما جات الفلوس تبقى جاهزه قد يكون خدت وقت عشان الفلوس تجهز، انما في النهايه الفلوس جاهزه. يعني ليه ما حدش بيجيبه من ايده يقول له تعالى يلا الفلوس اهي العقود اهي خلص ويمضي؟ يعني ليه ما حدش بيبادر انه يعمل القصه؟ محمد انور المدير قال له ان الفلوس جاهزه. احنا جاهزين، هو يجي يقعد معانا يمضي وياخد فلوس. يعني حتى لو هو ما نصحش لحماده انور لما حضرتك تكلمه غير لما حماده انور يكلمه لما ايمن يونس. هو حماده انور ده المدير الاداري بتاع انا فاهم يا دكتور عبد الله. الفلوس يعني موجوده، انا خلصت الاتفاق. حتى هي النقطه هو مش مين يمضيه، الاتفاق عشان نوصل لاتفاق وصلنا له. مين يمضيه مين ما يمضيهوش مش دي المشكله. المشكله ان هو هيمضي والفلوس اللي كنا اتفقنا عليها، وانا بقول لك كنت وده بزياده عن اللي كنا اتفقنا عليه. نعم. خلاص هيقبضهم بس بعد ما يمضي، ما لازم يمضي. طب انتوا طلبتوا من فييرا فعلا يجمد صبري رحيل وفييرا رفض ولا الكلام ده مش صحيح؟ لا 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 لا، مين اللي قال كده؟ مش صحيح الكلام ده. لا خالص على الاطلاق. الفرق مين يلعب ومين ما يلعبش. الامور الفنيه هو مطلق الحريه فيها. طب دكتور عبد الله، يعني بدات تظهر برضو كلام انه صابر رحيل 300,000 جنيه بتوعه جاهزين، بما ان هو مش هياخدهم فانتوا هتوجهوهم لابراهيم صلاح ويوقع بعد مباراه الاتحاد السكندري. اذا ما خدش فلوسه يوم الثلاث يوقع ابراهيم صلاح، وحتى لو خد فلوسه هندي لابراهيم صلاح في نفس اليوم برضو الثلاث، ولا هتاجلوا شويه الموضوع؟ الثلاث ان شاء الله. يعني انتوا مجهزين نفسكم ان فلوس ابراهيم تطلع كده كده يوم الثلاث؟ ابراهيم صلاح هيمضي يوم الثلاث لان ابراهيم صلاح ما بيلاعبناش. يعني ميعادكم النهائي مع ابراهيم يوم الثلاث؟ عشنا وكان لينا عمر ان شاء الله. طب بالنسبه لاحمد جعفر يا دكتور عبد الله؟ احمد جعفر موضوع مش معايا، وانا نصحتهم في النهايه الناس اللي مسؤولين عنه سيبوا لي احمد جعفر بدل انتوا مش عارفين توصلوا لاتفاق معاه. مين اللي بيقول؟ حضرتك اللي بتقول لهم كده يعني؟ انا اللي بقول لهم زي ما انتوا خدتوا مسؤوليه ان انتوا هتخلصوا احمد جعفر وما خلصش احمد جعفر عشان انتوا ما سمعتوش كلامي. اللي هو ايه يا دكتور كلامك بقى اللي ما سمعوهوش؟ انه هو لا تعامل مع تامر النحاس. لا تعاون مع تامر النحاس بالظبط. انت شايف ان ازمه احمد جعفر في تامر النحاس مش من تامر النحاس مش في احمد نفسه؟ لا مش في احمد. طب ليه طب ما هو تامر في النهايه وكيل يهمه ان اللاعب يمضي عشان يقبض فلوس. حبيبي ما هم اعتقدوا انهم هم ممكن يوصلوا لاتفاق. خلاص انا كنت متاكد ان بوجود تامر النحاس انت مش هتوصل لاتفاق الا لو رضخت الطلبات مغالى فيها. تمام. خلاص. والطلبات المغالى فيها دي لا هو وقتها ولا هي ممكن تتحقق.
احنا لينا سقف عاملينه، اللي بيجي اهلا وسهلا بيه على السقف بتاعنا، اللي بيجي فوق احنا في مثل يقول لك على قد لحافك مثل رجليك. والله احنا بنقدر على كده. تمام. اكتر من كده احنا ما بنقدرش. اللي راضي بينا على كده اهلا وسهلا بيه. طب انت قلت لهم سيبوا لي، اللي مش راضي هو حر. طب انت قلت لهم لو مش عارفين تخلصوا موضوع جعفر سيبوا لي الموضوع تاني، هتعمل ايه يعني ولا حاجه، زي ما قلت لك كده بالظبط، دي الحدود بتاعتي. انت حبيبي راضي بحدودنا اهلا وسهلا بيك. انت شايف ان احنا مش قد مهرك، انت حر. طب يعني حضرتك عايز تقول انه في حاله ان هو لم يرتضي باللي انتوا قررتوه كمجلس اداره او كنادي، مع السلامه. هو صاحب القرار بقى. طب احمد سمير واحمد حسن، هل في جديد في التجديد معاهم؟ مش هيكون في مشاكل بالنسبه لهم، على الاقل احمد سمير احمد حسن لسه ما تكلمناش خالص في الفلوس، انما مع احمد سمير مش هيكون في مشاكل في التجديد. وبالنسبه لاحمد حسن؟ لا لسه ما فتحناهوش، ما اتكلمناش في القيمه الماليه في التجديد، وهو مفضل ان احنا نستنى لنهايه الموسم، وهنستنى لنهايه. تمام، لكن انتوا اساسا واخدين قرار بالتجديد لاحمد حسن ولا لسه برضو المساله دي لم تحصل؟ المدير الفني قال انا عايز احمد حسن، لازم هنجدد لاحمد حسن. تمام. هل في جديد في الصفقات الجديده يا دكتور عبد الله؟ لا ما فيش فيها. مفيش اي جديد، لكن في لاعبين على رادار الزمالك دلوقتي؟ طبعا مؤكد. محليين ولا خارجيين؟ محليين وخارجيين. محليين؟ يعني احنا لازم هنجيب مهاجم خارجي. اوكي. بشكرك يا دكتور عبد الله. بشكرك شكرا جزيلا.